Bon, salam دراري. دونك aujourd'hui on va présenter une nouvelle vidéo. دونك كأي تريدر كأي مبتدئ منك تعرف شنو هو الفوركس لي سي اف دي. دونك لي بيزيكس انك تعرفهم. دونك اون فا اول ليسون تكنيك خاصك تميتريزي مزيان الماركت ستراكشر. دونك المارشي عباره عن دي فاز. دونك خاصك تعرف شنو هما لي فاز ديال المارشي وحنا في اينا فاز. دونك بور اكزيكوتي ان تريد دونك خاص تكون واحد الاناليز تكنيك و الاناليز تكنيك سو باز على الماركت ستراكشر بنسبه كبيره بزاف. دونك لي فاز ديال لي مارشي دونك اون دي 5 4 فاز. لا فاز ديال لاكيمولاسيون اللي كتمكننا من نشوفوا ان ترند. لا فاز ديال لي ديستريبيسيون داون ترند. دونك لا فاز ديال لاكيمولاسيون سي شي فاز اسونسيال. علاش؟ كيكون عندي الاسعار في ادنى المستويات. دونك خصني نرفع الاسعار، باغي نرفع الاسعار للماكسيموم نيفو. دونك كندخل في لا سيتوياسيون ديال رينجين ايكوال هايس ايكوال لوز. دونك كتكون عندي واحد ليكويديتي هنا، هنا اللي غتمكنني انني نبوش الماركت لاعلى المستويات. دونك اللي كنسميو لا فاز ديال لاكيمولاسيون تجميع السيوله. خصني نجمع السيوله باش نطلق الاسعار لمستوى خيالي. دونك فوالا هذه هي لا فاز ديال لاكيمولاسيون. خصني نكون عارف شنو هي لاكيمولاسيون كتمكنني كريزولتا انني نشوف الاب ترند. الاب ترند ما كيمشيش بحال موك. عمر الماركت ما تمشي بحال موك اب ترند. انا برفع الاسعار نطالق بها لهذا المستوى. عمر هادشي يعني ضروري ان خصنا الامبالانس. خص يكون ديما توازن في المارشي. دونك غنمشي عباره عن موجات. دونك المارشي كيتحرك سو فورم دي زوند، كيتحرك سو فورم دي ويف. دونك كاين الموجات الدافعه والموجات الصحيحيه. دونك اليوت ويف خاصكم تعرفوا واش هو وخصنا نميتريزيو هاد لي لوسون. دونك فوالا الاب ترند عباره عن الموجات يعني كومون كاليفي ان ترند. دونك ما باغيش نتراسي موجه بحال موك فوالا. دونك اب ترند هاي هاير هاي لور هاي هاير هاي لور. دونك فوالا اب ترند. دونك عندنا تقريبا موجه دافعه تصحيح بول باك، موجه دافعه تصحيح وانا غادي وكنرفع في الاسعار. دونك لا فاز ديال الكيمولاسيون تجمع السيوله، رفع المستويات الاعلى، رفع الاسعار لاعلى المستويات انطلاقا. هادشي كنشوفو عباره انطلاقا من الاب ترند. لا كومون كاليفي ان اب ترند كنكاليفي اب ترند بهاي هاير هاي لور. موجات دافعه دي بول باك، موجات دافعه بول باك، موجات صحيحيه. فوالا تقريبا كندخل لهاد لافاز. فاش كندخل لهاد لافاز ان المارشي ما قداتش. فاش كندخل لواحد لافاز واحد السايكل ديال ان المارشي ما قدراش انها تميكي واحد النظر هاي هاير لي وتبرك هاد وتكاسي هاد القمه اللي هي هنا اللي كاين هنا كنقولوا لي سيبور. ملي كنشوف ان المارشي هرسات هاد سيبور. دونك هاد القمه هنا فوالا تكاسات اب ترند. مي هنا كتوصل المارشي واحد النيفو ما كتبقاش تكسر، ما كتقدرش تكسر وما كتقدرش تميك انذر هاير. فوالا باغ اكزومبل في هاد لا سيتوياسيون اللي رسمت هنا. دونك فوالا هنا كتبدا ترانجي ما قدراتش. فوالا هنا كتشوف واحد لي سيتوياسيون ديال الجيم بلين. دونك الاسعار كتبقى مقابله في واحد النيفو ما كتقدرش تكسر. فوالا شغاله بحال موك فوالا بشويه ما قدرتش تكسر هاد الهاي. دونك هنايا كتكون واحد البريديكسيون ان كتكون عندنا واحد شونجمون دو طوندونس. غتكون عندنا دونك طالما كانت عندنا واحد عمليه تجميع وعندنا واحد الاب ترند. دونك غنشوف واحد لافاز ديال لي ديستريبيسيون. دونك هاد لافاز اللي كتسمى لا ديستريبيسيون. دونك التصريف تنصرفوا. دونك فوالا كيكون عندنا هنا الناس اللي باغيين يبيعوا في اعلى المستويات غيبيعوا من اعلى الاسعار. دونك كنشري من ادنى المستويات وكنبيع من اعلى المستويات. لا فاز ديال الديستريبيسيون عمليه التصريف. دونك خصني نهبط الاسعار. دونك هنا كيكون عندنا لي سيلرز. دونك السبلاي العرض خصني نعرض صافي باغي نبيع. دونك لا فاز ديال لا ديستريبيسيون. دونك ملي كتشوف واحد البريك اوت فوالا البريك ديال هاد الاب ترند تقريبا فوالا الرسم هنا البريك ديال هاد الاب ترند والماركت ما قدرش ميك انذر هاير. والبريك الكاسيور لا كاسيور ديال هاد يعني الهاي اللي كان اونتيسيدون البريك ديالو في هاد. دونك خاصك تكون تري اتونتيف تشوف البريك ديال هذا فوالا. دونك هنا كنعرف والبريك ديال الاب ترند. دونك كنعرف دونك واحد لو شونجمون ديال السايكل. دونك من بعد لا فاز ديال لا ديستريبيسيون. دونك ايكوال هايز ايكوال لوز واحد ليكويديتي حتى هي اللي غتكون لنا اللي غيديروها لي سيلرز باش يبوشوا الماركت للداون. دونك كيكون عندنا واحد ترند اللي هو داون. دونك كومون كاليفي ان داون ترند كيكون عندنا لو هاير لو لورز لو هاير. دونك موجات دافعه تصحيح
دونك في هاد السايكل كامله، في هاد السايكل اللي كتشوفوا، دونك حنا كنيكزيكوتيو دي تريد، كنحاولوا ايدونتيفيو دي تريد كي سون تري بيرفورمون، وكنحاولوا نحققوا دي بينيفيس. دونك فوالا اول ليسون تكنيك، اول ليسون اللي خصك تميتريزها مزيان. فوالا فاز ديال لاكوميلاسيون، اب تريند، ديستريبيسيون، داون تريند. دونك نفس السيتوياسيون هنايا، الماركت ما قدرش تكسر هاد لو لور، غتبروكي هاد الهاي، ريتش ميسمنش ان جو اب. دونك فوالا دونك بشكل سريع غندوي على الاكزامبل ديال الماركت ستراكشر بالنسبه على الزوج اليورو يو اس دي، على الزوج ديال اليورو يو اس دي. دونك فوالا هنا كتشوف واحد الايكوال لوز اللي كنسموها دبل بوتوم. دونك بغيتش نسمي هادشي. دونك ايكوال لوز واحد ليكويديتي ان ذيس اريا اللي غتمكنني انني نبوش الماركت اب. دونك فوالا، دونك كما كتشوفوا هنايا، دونك البريك ديال هاد لا سبسكريبسيون فوالا. دونك بريك بول باك، بوشي لي مارشي، بول باك، بوشي. دونك كما شرحت لكم هنايا. دونك فوالا، دونك لا فاز ديال لاكوميلاسيون، اب ترند فوا بوش. دونك ايسي هنا المارشي كنلاحظ. دونك خصني تكون نلاحظ واحد الحاجه، انا المارشي ما قدرش تكسر هاد الهاي، لاست هاي ما قدرش انها تكسرو. دونك رجعت ان بول باك. دونك ماركت فيل تو بريك هاد الهاي. دونك بريكاج هاد using the Fibonacci. دونك هنا البريك كاتشو ديال الترند، داون ترند، بوك داون ترند كما كتشوفوا. دونك دي سيم اب ترند، داون ترند. فوالا دونك هنا كان عندي نار او فوالا. دونك كما كان ابول باك على الفيب. دونك هادي واحد زون اللي هو زون قوي بزاف ديال السبلاي. دونك كان عندي واحد داون ترند وكان عندي ان سترونغ بول باك لهاد الاريا. دونك هنا غيكون ان اوردر بوك اكزيكوتي، بيريش اوردر فلو اكزيكوتي. دونك ابول باك دونك ابول باك لديس اريا. دونك ستروك اريا اللي كنسميو هنا ريزيستونس ولا سبلاي ولا سبلاي. فوالا لا زون ديال السبلاي. دونك بول باك زون ديال السبلاي، داون ترند جو. دونك لا فاز ديال هنا كنشوف لا فاز ديالش. فوالا دونك كما كنشوف ماركت سايكل هو. دونك من بعد داون ترند من بعد لا فاز ديال لا ديستريبيسيون داون ترند. دونك ندخل لا فاز ديالاش the same لا فاز ديال l'accumulation break out. دونك اب ترند، دونك بوسي لو مارشي الاب سايد. دونك هنا كتشوف واحد الامبالانس هنايا. دونك المارشي غادي يرجع بوغ يدخل في لا فاز ديال لي ديستريبيسيون، من بعد غادي يهود بوغ يكون عندنا ان داون ترند نيسيسيرلي باش يكمل هذا الامبالانس. ضروري ماست فيل الامبالانس. دونك هنا الامبالانس رجع. فوالا دونك بوسي لو مارشي. فوالا هنا ايسي. دونك المارشي هنا مقدرش تكسر هاد لاست ليو.
دونك فوالا، دونك هادشي اللي كان الدراري. دونك ما تنساوش الاشتراك، دونك خليو كومونتير على لي ليسون. دونك فوالا الماركتينغ ما قدرتش قصير هاد لاست اللي هو دونك بوسي لو مارشي نحو الاعلى ليكويديتي ندير. دونك خليو الاشتراك، كومونتير، جيم، مازال جايين دي فيديو ان شاء الله.